خو، معليش تعرفنا على ديزاد جوكر؟ ديزاد جوكر، jeune algérien، 21 سنه، غير كيما كملت قرايتي وكيما كاع les jeunes algériens بديت naviguer، تحوس كاش خدمه، تحوس وين تحط راسك منا. الحمد لله، هي بقدرة ربي والواحد ما يكذبش، بشوية معرفة تاني صح لي هذا الحيط. القوري يقول لك le chien c'est l'ami fidèle de l'homme، انا l'ami fidèle ديالي هذا هو. وكاين problème تاني صح رياض، قلنا كاين problème malgré المعرفة اللي عندي، صح لي طرف حيط وبعيد على الدار. ان شاء الله وراني نتمنى يصح لي حيط en face الدار، هكذا au moins فوقت الفطور الواحد يطلع يفطر يعاود يهبط. السلام عليكم، ما ديروش عليا من قبلكم قصر برك. العمر راني شمس الدين، شمسو ولا ديزاد جوكر، blagueur algérien، 21 سنة و technicien supérieur en maintenance informatique. راني هنايا في بروديج خاطر راهم يقولوا وقالوا لي بلي عندك موهبة تاع humoriste. يا jeune، معليش تحكي لنا على المعيشة quotidienne تاعك؟ والله vie quotidienne ديالي هادي bonne question. على بالك هي الواحد لازم ينوض بكري، ينوض مع الصباح bien باش يسترزق، راك تعرف. وانا واحد انا نوض بكري، نوض bien سونس ما تحرقناش، انا نتورني وروح. قلت لك نوض على 11، نوض هكذا مفيبلي كدا mais bien، ومن بعد نروح ندير واسمو هي عندي واش ندير، بصح نحب نروبوزي، نطلع للدار نروبوزي bien، نقعد نزابي منا حتى ل 12. déjà فكرتني وقت الفطور هاي 12، انا نخليكم نروح نفطر. ياسين هاكي نيتي او راح ياسين. السلام عليكم. la journée ديالي نجوزها بين القراية، sport ولا ماشي sport، connexion. sinon حنايا عندنا groupe d'amis، نديرو خرجات، نروحو للسبيطارات، نديرو بيناتنا des matchs هكذايا. وكاين تاني les textes اللي نوجدهم باش ندير les vidéos في la page ديزاد جوكر. هاوليك هاوليك، واش ديز جوكر يهضر معانا كيف؟ صح حبيبي، اسمح لي من قبل نسيتكم يا خو، دقيقة قهوة يا خو تبعني نكمل نحكي لك. من قبيل 12 كي طلعت للدار فطرت، ومن بعد جاني نعاس يا خو ما نكذبش عليك. وتفكرت ثاني ناس بكري كي كانوا يقولوا تغداو وتمداو، تمديت يا خو تاع البارح ما خلصناش. صح يا حبيبي، انا فيلمي ومن بعد ندخل. تمديت ودوكا نط على 5 هكذاك، ما عنديش ساعة. 5 دوكا 6 نطلعو ندوملو كي العادة مع l'équipe ديالنا. السلام عليكم l'équipe. قلت لك نجو هنايا ندوملو مع خاوتنا. هاك يا خو كيما هذا ياسين، هاد الايامات نزيدو معايا في livret de famille. عباك ما نتكيفش يا خو، نزيد نزوجك. لا لا ياسين هدايا عايش غير بآراء، حنا بلا ما نخدمو نقدرو نعيشو كيما ياسين. ودوكا ندومنو حتى ل 12 تاع الليل هكذا كل واحد يطلع يكونيكتي. الموهبة هذه كيفاش جاتني؟ هي انا منين شفع على روحي وانا هكذا نحب نقصر، نحب نضحك مع صحابي، نحب نضحكهم، نحب نحي لهم على خاطرهم، وهذا هو ال plaisir ديالي. وعلى هذه جاتني l'idée ودرت des vidéos podcast في الفيسبوك en tant que ديزاد جوكر، والناس ça va عجبهم الحال. ودوكا راني ناوي ان شاء الله نزيد نطور هذه الموهبة باش نبارطاجيها مع ناس واحد اخرين ان شاء الله. كما راك تشوف البالون، الحاجة اللي يموتوا عليها كاع les Algériens. انا بصح حيرتني حاجة، حنا حياتنا كاع نلعبوا ballon و jamais تعلمنا. L'inspiration تجيني من ال quotidien اللي انا عايشينه، quartier populaire، على بالك الشعب يحبوا يضحكوا يقصروا، تما وين تروح؟ تروح للسطاد، القهاوي، سبيطار، la mairie، وين تروح تلقى sujet. وكاين تاني des comédiens اللي je m'inspire d'eux كيما إيريكي رمزي، كيما جمال دبوز، كاين تاوعنا كيما رويشد الله يرحمو، عثمان عليوات. وانايا واش نشوف في ال quartier populaire نسي نلحقوا الناس واحد اخرين بطريقة فكاهيه. كيما قلت لكم غير ندخل للدار نكونيكتي. القهوري يقول لك le monde appartient à ceux qui se lèvent tôt. انا le monde m'appartient كي نجيب الصباح نكونيكتي. وكيما صح لي حيط برا نتكا عليه، فيسبوك خمم فيا ودار les murs نكتب عليه. Pour les projets انا عندي des idées راني حايب نطبقهم ان شاء الله في المستقبل، وكاين des contacts ثاني في ال domaine تاع l'audiovisuel، ان شاء الله نحققوا هاد المشاريع. وعلى le rêve ديالي، انا حابب ندير une bonne carrière في ال domaine تاع l'humour و la comédie. خويا DZ Joker، وشنو هما les projets تاعك تاع l'avenir؟ les projets، هي كان عندي projet تاع الحرقه، بصح كي قالوا لي بلي نديماريو على 8 تاع الصباح انوليت. Mais bon، انت نوض على 8 capable نشوكي ال cerveau، على بالك. خديج ليا انايا حاجة مليحة بالبزاف، وهي واش كان يستنى ال jeune algérien، c'est que واحد يعطي له la chance باش يوري القدرات ديالو ويوري المواهب ديالو. وعلى هذه انا نقول لهم l'équipe Prodigy يعطيكم الصحه، وبلا ما ننسى les fans تاع la page DZ Joker، نقول لهم يعطيكم الصحه، وصحابي تاني، سلام. وحبيت برك نقول بلي هذا وهذا وكاع هادو ما ماشي ديالي، تاع Prodigy، انا chômeur خاطيني. ودوكا ولا عجبتكم la vidéo بارطاجيوها، ولا ما عجبتكمش بارطاجيوها تاني. سلام.